طبعا كلنا شفنا الإنجازات اللي عملها النادي الأهلي آخر فترة، بالذات مع المهاجم المتميز وسام أبو علي. وسام أبو علي عندي هو المعنى الأشمل لكلمة مهاجم مع النادي الأهلي. عايز مهاجم بيسجل بالراس شغال، عايز مهاجم بيسجل بيمينه وشماله موجود، عاوز مهاجم بيسجل من بره ومن جوه عينيا، عايز مهاجم بيصنع أهداف شغال، عايز مهاجم عبقري في التحرك موجود، عايز مهاجم بيسجل كل الهجمات اللي بتجيله موجود. مسابش حاجة كان نفسي فيها إنه عملها. المهاجم الفلسطيني وسام أبو علي مع الأهلي المصري الموسم ده منذ انضمامه للفريق في يناير الماضي، لعب 22 مباراة، منهم 17 أساسي، سجل 15 هدف و4 أسيست. وسام أبو علي مع الأهلي في آخر 8 مباريات في الدوري بس سجل هدف في مباراة طلائع الجيش، سجل هدفين في مباراة الداخلية، وسجل هدف في مباراة طلائع الجيش، سجل هدفين في مباراة بيراميدز، وما سجلش في مباراة مودرن سبورت لكنه سجل في مباراة بيراميدز هدف، وسجل هدف في مباراة المصري، وسجل هدفين في مباراة سيراميكا. وسام أبو علي أصبح حاليا هداف للدوري المصري برصيد 14 هدف، وده في نص الموسم بس، يعني لسه قدامه 6 مباريات كمان. ووسام أبو علي رجل مباراة الأهلي بسيراميكا للمباراة الثالثة على التوالي بعد أن أحرز هدفين وصنع الهدف الثالث في المباراة. ودلوقتي فاضل الأهلي 9 نقط بس تفصله إن هو يتوج بطل للدوري بشكل رسمي، وممكن كمان أقل من 9 نقط، ده في حالة تعثر بيراميدز في المباراة القادمة ليه. حسام أبو علي ما يقلش عندي حاجة عن أي مهاجم أوروبي، بالعكس ده الفترة الجاية هيكون في عروض كتير لشرائه من أندية أوروبية أو من أندية برا مصر عموما، ده غير إن سنه صغير يعني 25 سنة بس، وحقق إنجازات كبيرة مع النادي الأهلي في فترة قصيرة. ما هو انت هتلاقي فين مهاجم شغال كل حاجة تقريبا، غير ان هو بيتعب الدفاع اللي بيلعب قصاده. ده من ضربة ثابتة أسامة أبو علي سجل هدف الأهلي الثالث أمام سيراميكا كليوباترا في الدوري المصري. يعني مفيش حاجة واحدة في مهاجمين أوروبا مش موجودة في أسامة أبو علي. كده نكون خلصنا حلقتنا النهاردة، نشوفكم في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله.